الله يبارك، شحال زينه. شتيها؟ هذه هي ال beauté nature. naturelle. كيف كيف، ماشي كيف كيف، ماشي كيما شي عباد كلش artificiel. التقي مع هذا الواطي، مفهوم؟ نصيرة، سمعتي بلي عندنا escroc في الدار؟ ياخ ما تقوليليش، وين راكي انت؟ في دار بوغفلون، الناس كامل راهم سامعين. شكون هذا؟ ومن بعد نقول لك. نصيرة، سمعتي بلي عندنا فار مجراب في الدار؟ مين راح يخرج لنا الفار؟ فهميني، نضلوا نقيو. هاد الفار ما يموتش بالجافيل، يموت على يد سليمة بالتغزال. وسمعته بالاراضي. نصيرة، قولي لي صح صح، شكون اللي خير، اللي يبدر ولا اللي يسحر؟ باينة سيهم، باينة باينه، في زوج. ياك ايه يا حنو، انتي تبدلتي، خرجتي القرينات، وليتي قبيحه. ها شوفي، كملي شوفي الفيلم انتي وياها، على خاطر في زوج فيكم تشاب شقصه بغلاق. انا فستولي القعده عليه. حياته مرتبط بوحده من البنات اللي عرفتها. ياه، قلت لك تشاب. انت تاني قالت لك غلاق. قريبا رح. شتي، اني فهمتها واش كانت تمعني، معناتها كمال مسكين escroc، على خاطر ما لحقوش سيد الرجال كمال، الصيد ياكل فيه عام. سليمه، ناس زمان على بالك واش قالوا؟ قالوا دير روحك بغل واستغل. انا مانيش راقده على ودنيه يا اخي. والله غير انتي تعرفي تهضري. هاي ليك la comédienne اللي قلت لك عليها. ما عجبتنيش، نبدل. هاي صح. اقعدي نتفرجوا الفيلم. نروح نحدد حوايج راجلي انا ومشغول، غدوه يخدم. استاذ لو سمحت. هادي تاني وزاد تفطنت، يا مجاني منكم. على صحتك وتتعب. منير، قلت لك يلا اطلع من هون. بالشفا عليك يما. يسلمك. مازلتي تحسي في روحك مريضه؟ راني نحس بالدوخه وكي شغل المسامر هكا يدقوا في ودنيا. بدلي الدواء وخلاص. نبدل الطبيب، هاك قالوا لنا على واحد في تلمسان، راني رايحة انا والسبتي. ان شاء الله، ان شاء الله. اسيهم. نعم. انا راني رايحة وتهلاو في الدار، وقولي لجمال انت الكبير تاع الدار اصرف شويه. ما عليا يما، طريق السلامة عليك، بصح لازم نشتركوا، راكي تعرفي وحده ما يقدرش، ولا ماشي هكذا؟ ايه بصح هذه هي دار العائله، ها ادي ولا خلي، بركة ما تكركروا في هذه العقلية هذه، ها وتزيروا في السنتوره، تبهدلتونا مع الجيران. بوه يما، اللي يسمعك يقول رانا نسرقوا. الحمد لله انا عايشين بالحلال. والله ما فهمت علاش نهار كامل تبخصي فيا. شتي شتي يا نصيره، انا نبرى من هذا وانا الله يسامحك، انتي على راسي وما كاش مشكل، سمحوا لي. انا فوق راسي، انا فوق راسها. شوفي يا نصيره، انا في الحق قلت لجمال وليدي، قلت له اختي انا كي رحت خطبتها قلبي هرب منها، بصح هو قال لي بغيتها، ها عندها خدمتها وشهريه، ها وجابها لي هنا في الدار سرارة براره. لا لا يما سيهم، ولا غير قلبها مليح برك، كي تزعف تولي تهدر برك، ما ديريش عليها. ها هي نصيرة بنتي، انتي تاني. شوفي نصيرة، انا نوصيك ونوصيك ونوصيك وتهلاي تهلاي تهلاي في المسلسل تاعي، لازم تشوفي كلش، كيفاش دخلوا كيفاش خرجوا كيفاش داروا، شوفيه الصباح شوفيه العشية عاوديه. ايه خلاص، نشوفوا ونعاودوا، كي تجي ان شاء الله من تلمسان وتبراي نعاود لك كلش ب les détails. هاتي نبوسك. صحيتي صحيتي. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. سلامة عليك، برك عندي بشارة عليك. البشارة يا مصطفى خليها لي. الى البلاغ بأسيك على الانسان وهو دارهم، donc هو اللي صرف على خاوته. كبير ربي، انا ماشي كبير في المصروف. ولا ما نعاونكش بالك عليك، انا ما نصرفش على عينين الهامة وراجلها. علاه تحبي نصرف على لي سكرو طبوشه هذيك؟ يا نشاركوا يا ما نصرفش. نقول لك حاجة، انا على بالي بلي كاع هادشي هذا من تحت دبارتها نصيره وابراهيم. معليش هذوك. ويقبلوا، بصح كيما هذيك سليمة مع راجلها، je pense pas. على بالك نهاري كان bien، فسد لي النهار، فسد لي النهار. ما نحبش نصرف انا، ما تفهميش، انا ما نحبش نصرف. اما لا واش نو كان نقول لك باللي زاد لحقت حتى la facture تاع l'électricité وزاد معاها تاع التليفون. يا ماما والله. يا يما، ماشي يا ماما، يا يما الزوينة اللي تضلينها كامل وانت تهضري في التليفون مع اختك لفرنسا. قولي قاسم والله ما يشوفوا دورو، ما نصرفش. غير ما تحلفش، دركا تقدر تكرز، يطلع لك السكر، يدي يحكمك بوصفاير، يدير لك بوحماير، دير واش تحب، المهم انت هو راجل تاع الدار. راجل غير في المصروف، ها؟ مانيش راجل انا، مانيش راجل. شوفي نقول لك حاجة، شوفي لي كاش راجل نتصور معاه. مانيش راجل. والله. انا مانيش راجل. ايه راك très bien، اما لا انت هو الراجل تاع الدار. هاولي كوتشي يا سليمة وهاولي كوتشي يا زوينه، لا شفتوا la couleur واللون تاع الدورو تاعي عمركم تطلعوا عليهم. نصيرة، لاباس؟ لاباس، وانتي؟ شوية نصيرة. وش كاين؟ هذيك سيهام والمقرطس. وش بيهم؟ اختي داروا حالة. غير خير. قالوا كي تروح لالا زوينة دورو ما نصرفوه. وانتي كيفاش على بالك؟ activit les antennes تاعي في الباب، سمعت كلش، وزيد ما خلاو ما يقطعوا فيا وفي كمال. بصح نقول لك انا ما نهضرش بزاف، ندير بزاف. سليمة، انتي والله ما تحشمي، يعني normal ملصقه وذنيك في الباب. هذه قفازه لالا، لازم تتعلمي هاد les astuces باش تشوفي واش هو داير في المحيط تاعك. سمحي لي، ما نقدرش انا، عندي هذه ماشي قفازه. كيفاه normal نلصق وذني في الباب وتقولي لا قفازه؟ normal هيه، على خاطر انتي وهذاك راجل كنيه هما يحبوكم وسليمه عدوتهم، من هنا نعرف خرايبهم. معليش بصح والله ما تروح لهم. انا نروح ننشر الحوايج. ايه فكرتيني نصيره، نعطيك قش تاع كمال نشريه، انا ما نلحقش. ايه معليش، جيبيهم جيبيهم. تعيشي، معليش. تعيشي. معليش. عمي السبتي. تي من هو؟ سليمة. من هو سليمة؟ مرت كمال. انت اللي كنتي تتفرجي في التلفزيون ديتي القالب. هاي اللي غسلت بالقالب تاع صابون. انت وين؟ ها؟ هاي اللي غسلت بالقالب. انا نقول لك التلفزيون تقولي لي الصابون. خاطيني، سيهام هي اللي خالي تفرجت البارح film d'horreur. d'horreur؟ كيف كيف. هذيك بوبيه. هي. قول لها قال لك عمك السبتي تيوار عليك. هيا طنفي جهك. كو غير يحكمها يغسلها تجيني على قلبي. سليمة، روحي جيبي حوايجك ننشرهم وجيبي معاك طابوري باش تتعلمي تنشري. OK. روحي. تعيش. صح. يستناو فيا انا اللي نريقل البال، انا نستوي كل شيء، هما ما يديروا والو، يطولوا غير هنا. هاتي لي هذاك الحية هذيك، هاتي لي التورنيفيس. تعرفي يا زوينة الغلطة اللي درناها نهار خليناهم يعيشوا معنا. ها ودي هذوك تشوف معاهم الضوء ما نساهم. هذيك سليمة وسيهام تشوف معاهم سهر الضوء، هذوك جهنمه. اوه لا، surtout هذيك mon mari، هذيك لا تنحيهاش من يديك. اوه اوه. يا حي على هذيك، يا حي هذيك ما تعرف والو في الدنيا، هذيك تقول عمرها ما قرات، هذيك غير تلبز هذيك. هذاك شوفي ولادك العميان اللي طاحوا عليهم. انا ستي والله خطرات نقول لو كان درت المنكر في عجوزتي ولا في خاوتك نقول بالك راني نخلص. درتي فيها شوية، يعني قصدي ماشي بزاف. انا درت الشر في عجوزتي. هاني قلت لك ماشي بزاف، درتي شوية برك. انا كنت ندافع على روحي، ها انت تخدم وخاوتك في الدار راقدين وانا نهمبر، نسيت؟ دوكا وليتي انت اللي تهمبري، هما ما همبروش عليك، ولادك كي كانوا صغار، ها؟ ماشي غنية كانت رافدت لك ابراهيم، حكيمة كانت رافدت لك جمال، سميحة كانت رافدت لك الاخر هذاك مول الحبوسه، دوك ولاو خاوتي ماشي ملاح. هيا خلينا زوينة يرحم والديك. يا ستي. واش كاين؟ حيت لي الجرح، نسيت. نسيت اختك، ها كانت تجيب لي ولادها للدار، ندير l'école، نغسل، نوكل، نسيت. الخير مليح. هذا ماشي خير، ها نسيت امك déjà، امك بالذات كانت تقول لي لو كان خضالي الراي السبتي، ها نزوجو بزهيره بنت الحاج. شفتي دوكا وين وصلنا؟ هذوك ما كفاوكش البنات، رايحة تهضري لي على امها وهي ميته ربي يرحمها. زوينة كلش لما راني نقول لك. صبرنا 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 عندكم صبرنا. أمن هو؟ انا. أمن هو انتي؟ انا نصيره. ادخلي. يما خالتي فاطمة جاتني تحت في الصالون. فاطمة جاتها؟ ايه. راهي هنا؟ ايه. فاطمة هذه فيها الا بعد بعد بعد. وقلت لك ها. سليمة يا سليمة تعيشي، يا سليمة تعيشي، ستفي الكيسان هنايا يا خي، وديري ال jus في القرعة من بعد سبقيني. هذاك واش كان يخصني. كاين نكمل نطيب قهوة معاك، انا نلحقك ما تقلقيش. خلي على بالك بلي ما نحملش هاد المراة. واش دارت لك؟ كيف واش دارت لي؟ نسيتي نهار تزوجت ماشي ضربتني بعين شديت الفراشة. كيف هذا شديتي في الفراش يا خالتي؟ تعكلتي في القفطان تاعك وطحتي. خلاص دوك وليت تعكلت. ونهار حبت تلصق هذيك الجادوره تاع بنتها الكمال. انت اللي موسوسه. لا غير تعلمتي تهضري. نصيره فهميني شكون هذيك اللي قاعدة في الصالون؟ ما عرفتيهاش اختي ما زوينة. اي والله ما صبت وقتاش جينا دوكا كانت امها تقولنا نوجدوا لوحدينا. ايه عندها الحق البوبيه، كانت لازم تضرب المطروز والمحروج. اغي غيفا شكون حكى معاك انتيا؟ ها كيه شوفي لو كان ما جاتش المراة هنا نضربك بهذا نقسم لك هذاك الدماغ. بهدلتونا بهدلتونا، قاعدة غير هنايا. شوفي اهضري بصح كي تروح هاوليك وتشي نوريلك. اسمعي وريني واش جابت لك. نحي تاع الناس. خلي لي حبه الجماليست قهوة انت وبعد نتفاهم معاك، والكاطو ماشي l'escroc تاعك اللي شراه. شتي خلاص هيا واش درت لها؟ سما دوت حمام عليا اليوم. راحت سليمة خسارة، راحت خسارة. سكتي دوك تسمعك. كنت دريتها باللي جاية كنا ني هربت لدار بابا. علاه نجي انا ندير الشنايق لعمري ناقصه. ما تسكتيش. كي تروح الضيفه نسكلف بيها. سني نشوف الكاطو. ايه دوكا كي جاوها الضياف دار الخير، حنا الكاطو هذا ناكلوه من العرس للعرس. سنين ندي tartelette للكمال. واسمها tartelette. سليمة والله ما نزيد نكوريجي لك. ميرسي تعلمت. شوفي هذه الكمال هو اللي يحب الفراس، هذه ليا زيد وحده طلع بها السكر، parce que على بالي اليوم نشد الفراش من الاخرى عينيها ما مش مليح. دركا هادو سربي على روحك. جيتي في الطيارة ولا في البابور؟ انا عمي اختي جيت في الطيارة. ايه مليح هكذاك باش ما تعيايش. فرغي لها تشرب. ما تشقيش روحك. ها جيتي من فرنسا باه ما نشقيوش رواحنا. يسلمك. كيما قلت لك يا اختي تهناي منه ورميلو الماء. بصح حاجة صعيبة. لا لا ما فيها حتى حاجة، ديري له الخلع، خلعيه. دير له الخلع. ايه باش يضيعوا لي كاع حقوقي ما نطلع بوالو. لا لا يا اختي ما تقلقيش خالتي، ما تقلقيش، كلشي يفوت. مشكل ما هوش هنا، يوم ما يخدمش ويصبح راقد لي حتى ل11 وزيد بزيادة انا اللي نصرف عليه. ايه يا اختي فاطمة ما تهضري ليش على المصروف. مزية كمال خدام الحمد لله. روحي جيبي لي دوايه. ما عليه. مرحبا بك. يعيشك. ما ديريش عليها، وليدي راه مبهدلني. يو سمعنا به. ياه. نعم. وليدي راه شفايات، ما خلى داير روحو في السيبوك الترنيت، بهدلني بهدلني. يما انا نروح نشوف القهوة ياك. روحي روحي يا فاطمة اختي، انا راني في واحد الهم لا يشوفك فيه. لو كانت تشوفي عرايسي راهم شربيني المرار. مرت الكبير راهي حاسبه روحها هي المخيره في النساء، وذيك سهام سهام كون تشوفي كيما قلت لك ديري له الخلع. تفضلي لالا. صحت. في الحقيقة يا اختي جيت نقول لك لا نقعد عندك شي ايامات هنا حتى تنحل هذيك القنطه هنا يا اختي العزيزة. هيه هنا تقعدي، هنا تنحي القنطه. انا نروح نشوف الحليب يكون فاض. مرحبا بك. يسلمك. حقا رحت عند صافي خويا باش نشوفو، تتصوري بلي ما يقبلش يستقبلني؟ يا حي على الصافي، غير نحي يا اخي نحي من بالك، يا مرتو ما تحبناش. شوفي يا فاطمة اختي، انا واش نقول لك، اقعدي هنا كيما تحبي، انا راني رايحة للطبيب لتلمسان نداوي على وذنيه. ربي يجيب الشفا. الله يسلمك، ديريها كي شغل راكي في دارك. يا اخي ما نديروش حتى واحد هنا. لا لا، اللي خاق يشرب ماء التسياق. روحي جيبي لي تيلما. راسي راهم خانقيني، راني هنا يا فاطمة، راني هنا. راني حاسه بك يا اختي. اشربي اشربي اشربي. ان شاء الله تروحوا بخير وتولوا بخير. سمعنا ونرجعوا، هات برك نبره. تبراي ان شاء الله، تبراي ان شاء الله. فاطمة نعم. اقعدي كيما تحبي، دار دارك تهناي. كاينه. طبيب هذا يا اخي مليح. هو في الحقيقة ماهوش طبيب. ها خير من الطبيب، هذا يداوي بالحشاوش ويكوي الوذنين. ياه انا ما نسمعش ويزيد يكوي لي وذنيه. ولاه جعفر جارنا يا اخي كان ما يسمعش، امال هو اللي داواه. هو كوالو وذنيه. هاو كاين اللي عندهم الحكمة في يديهم. ايه بالك السبتي بالك ما تدري. ما تخافيش يا لالا، ما يكون غير الخير. ما تخافوش انتم، احنا رانا وصينا جمال ينطلع فيكم في غيابنا. ها جمال؟ جمال هز البوبيه تاعو راح يضايف عند نسابو، قال له نقعد 10 ايام، وش هي اللي يصرف علينا هادي؟ شفت كيفاه؟ ما قلتلكش السبتي، ما قلتلكش ما تتكلش، قلت لك ما تتكلش. هاي ما نروحش انا، هاي ما نروحش. ها اتهناو. هاو كي ما تروحيش تي انا نروح وحدي. روح وحدك. نروح دايما انت هكذا ديريها لنا عند فم الباب تبدا دير. ما نروح. هاي يا سيدي روح. نروح روح. دوك نقول باخوش ولد خويا يوصلني ونروح. هاي دار داركم وانت الله يراكي. انت من هو؟